الإنسان إلى طعامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو الجديد. إخواني، كما شاهدتم في عنوان الفيديو، علاج طبيعي للكحة أو بما تسمى السعال. إخواني، هناك الكثير من يعاني من هذا السعال وهو مزعج حقا، وممكن أن يؤثر على الجهاز التنفسي إذا ما تعاملنا معه بالشكل الغير صحيح. إخواني، أي وصفة للجهاز التنفسي أخذت بالخطأ تؤثر على الجهاز التنفسي، لذلك أنا أنصحكم بالاتباع الصحيح للإرشادات والعلاج الطبيعي لكل مرض يكون لدى الإنسان. لذا إخواني، تابعوا معي هذه الوصفة. وبداية وأول وصفة هو يؤخذ نبات حشيشة السعال، وهو معروف كما شاهدتم في هذه الصورة، وتشرب كالشاي صباحا ومساء. هذه النبتة الموجودة في الصورة موجودة عند الكثير من العطارين، تشرب كالشاي. أما الوصفة الثانية فتؤخذ ملعقة صغيرة من زيت حبة البركة، مرة في الصباح ومرة في المساء. إذن إخواني، زيت حبة البركة مفيد جدا جدا للجهاز التنفسي في الجسم، لذلك نأخذ ملعقة صغيرة في الصباح وملعقة صغيرة في المساء. أما الوصفة الثالثة فنأخذ زعتر قدر 10 جرامات، عشبة الزعتر معروفة 10 جرامات، والتيلولو وهي عشبة معروفة تسمى بالزيزفون 10 جرامات. أيضا نأخذ ورق جوافة 20 جرام، وحبة السوداء 10 جرامات، وتطحن تلك المواد وتعجن مع عسل قصب قدر ربع كيلو أي 250 جرام، وتأخذ ملعقة صغيرة بعد الأكل. أما الوصفة الرابعة يشرب نقيع لبان ذكر كما هو موجود في الصورة أمامكم، المساء حتى الصباح على الريق قدر فنجان صغير. أما الوصفة الخامسة يؤكل البندق بالعسل على الريق قبل النوم. 6 تغلى أوراق شجر الجوافة على التيلولو ويشرب 4 مرات في اليوم. هذه الوصفات طبيعية مجربة أخواني، أتمنى أن تجربوها وأخبرونا في التعليقات رأيكم. إلى هنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.